كاع الهضرة اللي نقولها انا قولوها انتم. شوف، انت جيت عندنا في الانتخابات البلديه، كنت تجي عندنا نهار وليل، صح ولا ماشي صح؟ كنت تجي عندنا نهار وليل، جيتنا بكلام ربي والايمان ونخدمكم، وحنا امناك. حنا علاش مسلمين ونامنوا بربي، وامناك، ركزت علينا وجيتنا كي الرجال، وجينا كي الرجال وطلعناك، صح ولا ماشي صح؟ اما لا، شحال راها فايته؟ 3 سنين سيدي مير، وجهك ما شفتوش، وجهك تلفتو، صح ولا ماشي صح؟ اما لا، انا ما انت ما وفيتش حتى بهضره اللي قلتها انت، حتى بهضره قلت لنا شحال من هضره، قلت لنا شحال من هضره. شوف، انت قلت لنا تقدر تجي كل خميس، كل حد تجي تشوفني، نجي كل خطره ونسمع لكم ونسمع الكلام. انت ما وليناش نشوفوك. قلت علاش؟ ما نحوسش علاش، روح احكي لي، ريس ريس، خليني. ايه يا جماعه، ارواح ارواح احكي معاي انت. انا لا ماشي، اسمعني، ارواح احكينا، ارواح واحكي لي واش عندك، احكي لي علاش ما خدمتنيش، علاش ما خدمت الشعب، علاش ما خدمتش. شوف، ايه خليني، ايه الشعب هذا. اسكتوا يا جماعة، اسكتوا ربي عليكم. خلي حنا في الصحاب.